بسم الله وولد ومنفس قدس أهدو أملاك آمين. سلام نيلني تب channel تخططتي كورات حواتي خمس أنيهم. أنا سلامي إجزاء مسجن سلام تخون بزف ترفيه لله. نزل channel حدث زخنكم لايك سبسكرايب ناجوركم. بيتسوي يكونوا بيتسوي زخنكم متابعكم أي فليني إن بالكم. إذا حلف مصحف مسالي معرف حدا أقرب نيره لو خعناي مصحف مسالي معرف كلته معرف سلسته إذا قريبا لهن أو خبلكم طيب هو طغمي ودي إذنخا نعتبر من تقلب لبخاون نام مستوعال من تخدنن إلكاس نغالاتي انت تقبل كايو نتإزازاتي كعا مساخا انت أرنيو كايو وانا امرو انت تسوي خايا نمستوعال كعا انت أدهيو كايا كم نورور غيرخا انت دلي خايا كم نحبو مزقب غيرخا خعا حالو انت بالكايا شعون فرحات اكزيابير كتستوعلو نمفلات املاك كعا كترخو ايخا اكزيابير طببي هب اي امو فلتتن مستوعالن كوافو ايين زوطا نمن قد قنعنا كعقبا نمن قد اتم قدسان خعا حلواس نتم قنعات دحن يرنبلهم بزي صياف نزم مالالسو خعا والتኦም ايو شعو صدقن فردن قنعنان كل سناي منقدي كتستوعل يخا طونا لبخا كتاتو ايا فتتكعا ننفسها باه كبلا اي امو كاكوفو منقدي خافتم كينان ززاربو سبات كتناقفكاس مخريك كتحلوكا مستوعالكعا كتعقبكا ايا نساتهم بمنقد صلمات من تخمالالسس نمنقد قنعنا يحدقوا نساتهم كفو بمقبار يحقوسو بقينان نقرون باهيولهم نساتهم أم من قدتاتهم يتقاويو قينان من قدتات كعا يختلو كابتان فتاون سنتا زحادة قطو نخيدن أملاخون زرسعتو زماوي السبيتي كابتالو لزوب زغالا أمنزرا كتنا قفك أيا بيتان أموت من قدخعا نموتات زنقل إي أمو كابتهم ناو آزاتو حاد أقوى زملس يلبون من قد هوتوون أي رخوان إيام إتم قنعات أم مدري إيام زنورو إتم في الصمات كعا أو إيام زترفو مبارسي نسخة أبتا من قد سنايات تمالالس من قد صدقان ون حلوا رسيان جنا كان مدري تسأنتو إتم تألمتي خعا كاوات من قوسو إيام متحف مثالي مراف سلسته معدان نمناسي ودي من وهم عالتات عامتات هيوتن سلامن كوسخلكا اي امو نحقي اي ترسعيو لبخاون نتئزازاتي حلوين حياونتن حق انكاوخا اي فليا اكسادكا اسرن از صلات لبخاون صحفن شعو قدم أملاخن سبن موغوسن صبغن لبونان كتركب إيخا وملؤ لبخا بإجزي أبير تامن أو لبوناخا أي تتسقع أو كل من قدخا نوء حساب نسخعا أكايدخا فغنع إيو بعلي يفلت أي تفل نيجزي أبير فراح كاكفوخ عرحا إزين محما إزين من برتاق ياريتا إزين من برتقا فوسي نعتم تقاون أنقع خخاون خخانك أيو بتريد كان بقلو بخري في الريات كان نيجزي أبي رخب الروح شعوق أخوخا ووزح خمال مزمغي خاخعا بقلعي وين كغصص أيو ودي خنت أبو نزف قرو
ውላዱ ዝቀጽዖ ከምኡ ከዓ እግዚአብሔር ዘፍቅሮ ይቀጽዕ እዩ እሞ ተግሳጽ እግዚአብሔር ኣይትንዓቅ እንተ ቀጽዕካ ከዓ ኣይተማረር እቲ ጥበብ ዝረከብ ኣእምሮውን ዘጠርሰብ ብፁዕ እዩ ከመይሲ ካብቲ ብሩር ዝጥሪ ንኡ ዘጥሪ ይበለጥ እቲ ብኡ ዝረከብ ረብሓ ከዓ ካብ ጽሪ ወርቂ ይበልጽ እዩ ካብ ዕንቁ ትከብር ሁሉ እተሃረር ትብሎ ነገር እኳ ኣይመዓራረያን ኣብ የማና ነዊሕ ዕድመ ኣብ ጸጋማ ከዓ ሃብትን ክብረትን ኣለዋ ጎደና ሓጎስ ብዘሎ መንገዳ ከዓ ሰላም እዩ ንዝሕዝዋስ ኦም ሕይወት እያ ኣጽኒዑ ዝሓዛ ዝበለ ከዓ ብፁዕ እዩ እግዚአብሔር ንምድሪ ብጥበብ ሰረታ ንሰማያት ከዓ ብምስትውዓል ኣጽንዓ ብፍልጠቱ ማዓመቁ ይኸፍት ደመናታት እውን ኣውሊዕ የንጠብጥብ ወደየ ነዚአን ካብ ዓይንኻ ኣይትፍለየን ንጥበብ ንምኽርን ተጠንቂቅካ ሓዘን ንሳተን ንነፍስኻ ሕይወት ንኽሳድካ ከዓ ስልማት ክኾናኻ እየን ሽዑ ሃዲእኻ መንገድኻ ክትከይድ እግርኻ እውን ኣይክትዕንቀፍን ኢኻ እንተ ተገምሰስካ ኣይክትበህርን ኢኻ በጥ ክትብል ኢኻ ድቃስካ እውን ክትዕም እዩ እግዚአብሔር ምእንተኻ ክኸውን እጋርካ ከይፈንጠራ ከዓ ክሕልወን እዩ እሞ ካብቲ ናይ ድንገት ስንባደ ካብቲ ንረሲኣን ዝመጾም ጥፍኣት ኣይትሸበርን ኢድካ ክትገብረሉ ዝኽኣላ እንተ ኮይኑስ ነቲ ዝግብኦ ሰብ ሰናይ ኣይትኽልኣዮ ዝወሃብ ከለካስ ንብጻይካ ኪድ እሞ ተመለስ ጽባሕ ኸበካ እየ ኣይትበሎ ንብጻይካ ኣሚንካ ምሳኻ ክነብር ከሎ ኣይትተናኸለሉ ንዘይበደለኻ ሰብ ብኸምኡ ኣይትበኣስ ብግፍዒ ሰብ ኣይትቕናዕ መንገዱ ዝበለ ኩሉ ኣይትምረጽ እግዚአብሔር ነቲ ቕናን ይፍንፍኖ ሚስጥሩ ግና ምስተም ቁንዓት እዩ መርገም እግዚአብሔር ኣብ ቤት ረሲ እዩ ንማሕደሪ ጻድቃን ግና ይባርኾ ንሱን መላገጽቲ የላግጸሎም ንትሑታት ግና ጸጋ ይህቦም ጠቢባን ክብሪ ክወርሱ እዮም ዓያሱ ግና ልዕልንኦም ውርዴት እዩ አሜን ለተቀድስ ቃሉ ናይ ቃል በዓል ቤት ለእግዚአብሔር አምላክና استخبرن استمسكنن يكون منو يهدر مستسلالتك منو يهدر مستسلالتك ومنو يصلل واستدبر مقدسك ومنو يتسلل واستدبر مقدسك منو يهدر واستسلالتك منو يهدر واستسلالتك ومنو يتسلل واستدبر مقدسك ومنو يتسلل واستدبر مقدسك آمين.